ابو بدر ركز لي قعدتك مشان الله، عم دور على رقبتك ما عم لاقيها، رح اشخط لك اياها بالموس. ها؟ لا لا طول بالك سيد حسون، طول بالك. معلش معلش افتح عيوني وارجع غمضهم. ايه معلش، بس لا كثير فتحهم وتغمضهم. إيه؟ لانه ممكن اشخط لك قدميك مع جوزة حلقك. ايه طيب طيب. لك ابو بدر. ايه شو؟ هدول السنين اللي بواجهتك إيه؟ منخورين. إيه؟ شو رايك اخلع لك اياهم؟ لا الله يخليك لا تخلع لي اياهم، بدي اخذ اذن فوزية بالاول، بخاف ما تعرفني بعدين. ايه اسألها ورد لي خبر. ايه على راسي. يلا ركز معي، يلا على مهلك على مهلك.